أنت الرسول الأحمد، أنت النبي محمد، أنت الأمين على الورى، ذكر يطيب ويخلد، ذكر يطيب ويخلد. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أيها الأحبة الكرام، ما أجمل الحديث عندما يكون عن نبي الهدى وإمام التقى، رسول رب العالمين وقائد الخلق أجمعين عليه صلوات الله وسلامه. الكلام عن نبينا عليه الصلاة والسلام الذي امتدحه الله جل وعلا وزكاه من فوق 7 سماوات، فقال جل وعلا: وإنك لعلى خلق عظيم، وأحسن منك لم تر قط عيني، وأجمل منك لم تلد النساء، خلقت مبرأ من كل عيب، كأنك قد خلقت كما تشاء. محمد صلى الله عليه وسلم أمينا، نعم إنه الأمين، إنه الصادق عليه الصلاة والسلام. ابتعثه الله جل وعلا ليخرج الناس من الظلمات إلى النور ومن الضيق إلى السعة، ولذلك ضرب أروع الأمثلة عليه الصلاة والسلام في أن يكون متصفا بهذا الخلق العظيم، خلق الأمانة، فهو أمين أهل الأرض، كما أن جبريل عليه السلام أمين أهل السماء. وعلى ذلك شواهد كثيرة. كفار قريش كانوا يطاردونه عليه الصلاة والسلام في الأسواق، في المناسبات، ومع هذا أموالهم عنده صلى الله عليه وسلم ودائع. لماذا؟ لأنه الصادق الأمين بأبيه وأمه عليه صلوات الله وسلامه. عندما استدعى هرقل أبا سفيان ويسأله عن النبي صلى الله عليه وسلم وماذا يدعو إليه، قال: كان يدعو إلى الصدق وإلى العفاف وإلى الأمانة. ومع أن أبا سفيان كان كافرا في ذلك الوقت، إلا أنه كان يعرف أنه لا يستطيع أن يقول غير ذلك، لأن النبي صلى الله عليه وسلم كان الصادق الأمين بأبيه وأمه عليه الصلاة والسلام. كذلك عندما قام كفار قريش ببناء الكعبة واختلفوا من يضع الحجر في مكانه، وكادت القبائل أن تقتتل، فرضوا بأن يكون أول داخل هو الذي يضع الحجر في مكانه. فكان النبي صلى الله عليه وسلم فلما رأوه داخلا قالوا: جاء الأمين، جاء الأمين، رضينا به حكما. إنه رسول الله صلى الله عليه وسلم الذي ضرب أروع الأمثلة في أن يتخلق بهذا الخلق العظيم، خلق الأمانة. كان متصفا به في حياته كلها عليه الصلاة والسلام، في بيته، مع أعدائه، مع أقاربه، في غزواته، في جميع أحواله عليه الصلاة والسلام. فما هو الدرس الذي نستفيده من هذا الخلق العظيم نحن معشر أمته عليه الصلاة والسلام؟ الأمانة أمر الله جل وعلا بها وحث عليها رسول الله صلى الله عليه وسلم. قال جل وعلا: إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا، ليعذب الله المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات ويتوب الله على المؤمنين والمؤمنات وكان الله غفورا رحيما. لقد امتدح الله جل وعلا أهل الإيمان وجعل من صفاتهم أنهم أهل أمانة. قال سبحانه وتعالى: والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون. النبي صلى الله عليه وسلم أوصانا كذلك بالأمانة لأنها خلق عظيم، فقال عليه الصلاة والسلام: 4 إذا كن فيك فلا عليك ما فاتك من الدنيا: صدق حديث، وحفظ أمانة، وحسن خليقة، وعفة في طعمة. فهذه الأمانة أيها الأحبة خلق عظيم ينبغي للإنسان أن يحرص عليها وأن يتصف بها ليكون من المتابعين لرسوله صلى الله عليه وسلم. مهما امتدح المادحون النبي صلى الله عليه وسلم في أمانته، في صدقه، في جميع أخلاقه، فلن يوفوه حقه عليه الصلاة والسلام. وحسبنا ما قال ابن جزي رحمه الله تعالى: أروم امتداح المصطفى ويردني قصوري عن إدراك تلك المناقب،
ومن لي بحصر البحر والبحر زاخر، ومن لي بإحصاء الحصى والكواكب، ولو أن أعضاءك قدت ألسنا إذا لما بلغت في المدح بعض مآربي، ولو أن كل العالمين تسابقوا إلى مدحه لم يبلغوا بعض واجبي، فأعرضت عنه هيبة وتأدبا وإشفاقا وإجلالا لأرفع جانبي، فرب سكوت كان فيه بلاغة ورب كلام فيه عتب لعاتبي. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اجمعنا به في جنات ونهر في مقعد صدق عند مليك مقتدر. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أنت الرسول الأحمد، أنت النبي محمد، أنت الأمين على الورى، ذكر يطيب ويخلد، ذكر يطيب ويخلد.